اليوم تغدينا غدا معدل بكربلاء، وكل طبق يقول الزود عندي، وعلى هاي الحالة تعال اراويكم الباقي. هذا بس بالعزايم والفواتح تلقى هيك طبخ. بس بالعزايم والفواتح اذوقك في شيء سحوله تبس العزايم، بس يم شيخ كريم. وداعتك وداعتك تحفة فنية. والله وعاشوا. شوف البانيه هاي كلها باللي العراقية. شوف السبزي، اللحم العراقي، ويلي يابا، هذا بالاخير هيك اللمسة الفنية. الباقي له شنو؟ كربلائي. كربلاء ابو الشبنت. بالدين الحر الخالص. اذا مو خالص نروح بعقوبة. يلا. البريان الدجاج. تاتشينه. تهجينه. وهاي اللمسات الفنية. فاصوليه كربلائيه. طوينيه هاي ثخينه. احنا وين وهذا الدجاج المحشي بالصينيه تشوفوه وين؟ اكيد يم دجاج كريم. راح تحصلون دجاج مشوي ذهبي مصلص بصلصه عالمية، مضيف وما بيه تريد ما يسمى مضيف. تشريب اللحم. هاي سحولها زند. هاي بس للتشريب. شرب لي اياه. اشرب لك اياه. القيمة الكظماويه سعرها 7000. لحم عجل عراقي. بس نبلش بالسبزي. فوقات كلها بيها لحم. فول. اكيد. والله للنخاع. هسه راح نختبر القوزي. شوف لي، راح نبدل الفقرات مالته. طبعا لحم مالته شلون وردي ويخبط، دجاجه شلون ذايبه تتفلس والعظم طالع. اذا حبيتوا تزورون دجاج كريم، عنوانه بداية شارع المصلحة بحي الحسين بكربلاء، وبالعافيه.